سنة الله ورسوله، وما عندوش مسكين لا دار، ما عندوش مشروع، ما عنده حتى شي حاجه، هذاك ما تقدي تضحي على ودو، ما تقدي تضحي على ودو. هذيك الدار اللي انت بعتيها دريك، كنت عرستي مع ولد بلادك وسكنتي في دارك وتعاونتي معاه الزمان، صدق ما شاء الله تبارك وتعالى، ما صدق راك تبقي في دارك انت وليداتك، وساتره فيها شرفك وساتره فيها وليداتك وساتره فيها حالتك. علاه كتشوهوا بينا؟ علاه كتشوهوا بهذا ال passeport؟ شنو مكتوبة فيه؟ ها المملكة المغربية الشريفه، المملكة المغربية الوجود ديالها 14 القرن. جي نتوما تيجيبين لينا الخنز، ولا عندنا غير الخنز، الخنز الخنز الخنز، ولات بلادنا عامرة بالخنز. لان نتوما تي ام الشنطات راضيين بالذل وعايشين بالذل وتموتوا مدلولات وعايشين مدلولات. راه نتوما تي راه خاص تقلع عليكم ال passeport حتى تحيد بالكم هذيك الدودة اللي فيكم. ها اللي مشات شيعات به، ها اللي مشات به لكربلاء، ها اللي مشات به لصنعاء، ها اللي مشات به لسوريا، ها اللي مشات به لمصر. دنستو هاد ال passeport، دنستو دنستو، ما كتعرفوش بقيمته، ما كتعرفوش بقيمة هذا، لانه هذا عنده شرف، عنده كرامه، عنده عزه. نتوما ما عندكم لا شرف لا عفة لا كرامه، حتى شي حاجة ما عندكم، مدلولات مسخات مسخات. ماشي حشومه عليكم هذاك الاب الروحي مسكين اللي عطانا قيمه، اللي عطى قيمة للمراة المغربية وكبر بها، لانه هو كيتيق المراة المغربية عندها طموحات وصلات القمه. وانتم تيش عدلتوا لهذا الوطن، وانتم تي ام الشنطات اش عدلتوا لهذا الوطن؟ اشنو عطيتوا ليه؟ جايبين لينا الخنز لبلادنا، فيما كاين شي موسخ جايبه ام الشنطه. لعنة الله عليكم، لانه بسببكم كنسمعوا الهضره، بسببكم كيعايرونا بالسحارات، بسببكم كيعايرونا بالعاهرات، بسببكم كتوسخوا سمعه هذا الوطن وبسمعه المراة المغربية الشريفة. حسبي الله ونعم الوكيل فيك انت في غيرك. ديروا قيمة ريوسكم ولو مرة في حياتكم، وخليوا هذا الوطن هذا يزيد لقدام.